حبيبي الشيف شاهين، رمضان كريم عليك وعلى الأهل وعلى كل متابعيك. طبعا أنا متابع جيد لأكلك وأحب كلش الهندسة بالترتيب، وأتمنى لك الموفقية، وإن شاء الله قريبا نذوق أكلك. وأتمنى أنه أنا أحب دائما على السفرة تكون الكبة المصلاوية. خلينا نشوف الكبة المصلاوية من ايدك الطيبة. يابا يقول لك ستار ساعد ما يفطر اذا ما هو كبه مصلاويه على الميز. يابا مو تدلل ارقى كبه. بالبدايه راح نجيب لنا كاسه نخلي بيها كوب كامل جريش، وفوقها راح نخلي نصف كوب برغل، نخليها من طنين ملح، وراح نضيف فوقها كوب كامل مي بارد. هسه راح نخلطه كلش زين ونشيله نخليه الى ان يشرب المي مالته تماما. هنا أنا عندي لحم مجمد فلازم اذوبه، راح اشيله واخليه بالمايكرويف الجديد مال شركه الحافظ، واخليه على دي فروست حتى اذوب اللحم. هنا أنا عندي 4-5 بصلايات، اوبس هاي وحده فلتت، راح نقطعهم ونقشرهم ونثرمهم كلش ناعم. هسه راح نشيلهم ونخليهم بطاوة، وراح نخلي فوقهم كمية زينة زيت زيتون، واكيد لازم ربع طن ملح حتى يذبون المي مالتهم ويذبلون بسرعة. ننطيهم تقليبة سريعة. البصل مالتنا ذبل، هسه راح نشيله ونخليه يبرد تماما. هسه راح نجيب العجينة مالتنا وراح نبدي نعجنها بيدنا. هاي الطريقة الكلاسيكية البطيئة. إذا مستعجلين ايش راح تسوون؟ جيبوا الهاند بلندر وابدوا هرسوها بالهاند بلندر. ما عندكم هاند بلندر ست البيت همينة تشتغل، ما عندكم ماكينة ثرم اللحم همينة تشتغل، بس أنا أفضل الهاند بلندر لأن خفيفة وسريعة بالتنظيف. هسه نعطيها عجنة زينة، صارت عندنا عجينة مال كبة جاهزة. راح نطلع اللحم من المايكرويف، وراح نجيب ماكينة اللحم ونبدي نثرم اللحم مالتنا على أخشن شي. عندنا شوية ليا همين راح نثرمها على أخشن شي ويا اللحم المثروم. ماكينة اللحم شكرا لك في مال الله. نبدي نخلط المكونات مالتنا كلش زين سوية. هسه راح نضيف فوقها كمية البصل اللي حمسناها قبل شوية، خلي فوقها ربع طن ملح وكمية كبيرة من الفلفل الأسود. هنا أنا عندي كبابة راح أخليها بالطاحونة، واجيب هاي الماكينة اطحنها كلش زين ونشيلها نخليها فوق الخلطة مالتنا ونبدي نخلطها كلش زين. الحشوة مال الكبة مالتنا صارت جاهزة. انا راح اخليها نية، اكو ناس يطبخوها وبعدين يحشوها بكيفكم، بس هاي الطريقة الكلاسيكية المصلاوية. طاوة راح نخلي بيها زيت زيتون، وعلى البارد راح نخلي بيها كمية اللوز مالتنا، نشغل النار ونبدي نحمسها على الخفيف. هسه راح نجيب الكشمش ونخليه فوقها. هذا طلع عندنا كشمش خشن، يلا ما يخالف يشتغل. تقليبة سريعة وهاي صارت مالتنا جاهزة. حتى نفتح الكبة مالتنا نخلي شوية مي على الميز، راح نجيب لنا نايلوناية نلزقها على الميز كلش زين، ناخذ شوية عجينة ونكورها بيدنا بهالشكل هذا. دوسة خفيفة نخلي فوقها مي، وهسه نجيب الجهة الثانية من النايلون نخليها فوقها حتى نفتحها بالتساوي. انا ما راح استعمل شوبك، راح اجيب فتشي عندي ثقيل وعدل وراح اخليه فوقها وادوسها دوسة زينة. نشيله ولا باع السحر انفتحت كلها وصارت عجينة خفيفة متساوية من البداية الى النهاية. راح نشيل النايلون نقصها بالغطاء، نشيل الأطراف الزايدة. هذا وجه رقم 1 صار جاهز، نشيله نخليه بصفحة. وهسه راح نعيد العملية مالتنا نفس الشيء بالضبط حتى نسوي الجهة الثانية. هسه هاي الجهة راح نخلي فوقها اللحم، ناخذ لنا شوية من الخلطة ونبدي نفتحها بيدنا ونخلي أطراف فارغة حتى نلزق بيها العجينة. هسه راح نضيف فوقها اللوز والكشمش، هذول اختياريين أنا أحبهم كلش هواية فراح أكثر من عندهم، وندوسهم وندخلهم باللحم حتى ليش يكون عندنا العجينة الفوق. هسه راح نجيب العجينة الثانية نشيلها نخليها بيدنا ونلزقها شوية شوية حتى تصير عندنا وحدة فوق اللخ بالضبط. من فوق راح ندوسها كل زين حتى نطلع من عندها اكبر كمية من الهواء، وبعدين راح نسد الاطراف تماما حتى الشكل النهائي مالتنا يطلع حلو. نخلي فوقها الغطاء ونبدي نفرها هيك بالاطراف شوية شوية حتى هذا يلم من الاطراف ويطلع عندنا شكلها مرتب. هاي الكبة مالتنا صارت جاهزة. جدر كبير مفتوح راح نخليه على النار، نخلي بيه كمية زينة من المي الحار، نخلي فوقها ربع طن ملح ورشة صغيرة ليمون دزي حتى الكبة مالتنا ما تتشقق، وهمنا حتى ما تتشقق راح نضيف فوقها خاشوكة صغيرة معجون. يعني ما عندي جدر الكبة فراح اجيب لي صحن اخلي فوقها شوية زيت زيتون وادهنه كلش زين، اخلي الكبة مالتي فوقها واشيل هذا النايلون. هسه راح اقدر ازحلقها على كيفي داخل الجدر، ولازم المي مالتنا ديفور. راح نطبخها تقريبا 10 دقائق الى ان تطوف. الكبة مالتنا صارت جاهزة. هسه حتى نشيل الكبة راح نجيب الصحن مالتنا نفسه ونسقطه اسفل الجدر، وراح نجيب هاي القلابة مال البيض ندخلها جوا الصحن ونشيلها كلها تماما. هاي اسهل طريقة حتى ما تتفلش عندنا الكبة. راح نزحلق الكبة مالتنا عليها وراح نخليها على القاعدة. راح اختار هنا خاصية القلي الهوائي بالمايكرويف. ملاحظة هاي الفقرة اختيارية، اللي يحب يقليها بالهواء بكيفه، يحب يقليها بالزيت همين بكيفه، ويحب ياكلها بدون قلي همين بكيفه. يحمى عندنا المايكرويف راح نشيلها وندخلها ونسد الباب عليها الى ان تستوي، احنا تكون امورنا تمام. صفرت عندنا بعشر نفخت يابا فتشي الريحة ما احكي لكم. كبة مصلاوية صارت جاهزة، راح نشيلها نخليها على الصحن. خلوني بس اقص لكم اياها من الوسط حتى تشوفون الخفة مال العجينة والحشوة شلون صارت. بسم الله بقى شلونها ما شاء الله تخبل، والعجينة كلش خفيفة واللحم مستوي 100%. ستار هاي الكبة مالتك انا راح اكلها. بسم الله. هاي شنو النكهات فتشي كبة درجة اولى.
يابا شكرا للمتابعة، إن شاء الله حبيتوا هاي الوصفة، وشكرا همنا شركة الحافظ السبونسر مال هذا الفيديو. هذا كود الخصم تقدرون تستعملوه بموقع شركة الحافظ الحافظ.com، ينطيكم خصم مرتب. شكرا، في امان الله.